بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نبدأ بقى الفيديو بتاعنا بنصلي على الرسول كده، على حبيب الله أشرف الخلق خاتم المرسلين ذو الرائحة العطرة. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وحشتوني قوي يا ولاد من الفيديو اللي فات، ربنا ما يحرمنيش منكم أبدا ولا من تشجيعكم ليا. يلا بقى بمناسبة التشجيع ندوس دلوقتي حالا مع بعض كلنا على اللايك. اللايك يا جماعة ببلاش مش بفلوس، وفي ألوان حلوة وجميلة أول ما بتدوسي عليه. يلا اتفرجي عليه ودوسي لي على اللايك، واكتبي لي في التعليقات دلوقتي حالا انت بتتابعيني من انهي بلد، واكتبي الحوقله لا حول ولا قوه الا بالله. يلا خلينا ناخد ثواب بعض بقى، وناخد كده حسنات من بعض، وناخد حسنات مع بعض مش من بعض. وكمان نصلي على الرسول. اي حد سامعني دلوقتي انا عايزه عدد المشاهدات بتاعه الفيديو تبقى زي عدد الصلاه على النبي، على حبيب الله اشرف الخلق خاتم المرسلين ذو الرائحه العطره. كلنا مع بعض نكتب اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. النهارده قمت من النوم كده، البنت النهارده اللي بتساعدني ميعادها ان هي تيجي، فميعادنا النهارده ان احنا نعمل الريسبشن. فانا بصراحه لقيت المرايات كده بتاعه اوضه النوم اللي هي بسند عليها الحاجه مش عجباني، مع اني انا بعملها كل شويه، بس انتوا عارفين طبعا التراب اللي في الجو والقلق ده مش كويس يعني. فعملت السطح بتاع الكومودونيات كده وحطيتها تاني المفرش، وبعدين شلت كل اللي على التسريحه كده وبعملها تاني. هتقولي لي انت بتعملي بايه؟ انا في العادي طبعا بعمل بجلانس ولو ملمع الزجاج والجرايد وبمسح كل ده. لكن انا في حد قال لي على اللي هو بتاع الموبيليا اللي انا اشتريت من عنده موبيليا، قال لي على طريقه حلوه قوي تعملي بيها الازاز وتخلي ريحه اوضه النوم بتاعتك جميله. كل يومين ثلاثه كده تعملي ايه؟ تجيب منديل معطر اللي هو الوايبس اللي بيتباع في الصيدليات، وتعملي بيه الازاز من فوق. وطبعا لما بتعملي بيه من الازاز التراب بيطلع معاكي، لازم طبعا الازاز بيبقى مبلول. يتنشف بايه؟ يتنشف بجورنان او بمنديل ناشف بتنشفيه كله. ده بيخلي الاوضه طول اليوم ريحتها جميله، كل ما تدخلي الاوضه تحسي ان في ريحه حلوه. فانا عملت طبعا كل الازاز اللي عندي بتاع الكومودينيين وبتاع التسريحه في السريع كده. انا لسه عامله اوضه النوم الاسبوع اللي فات، فانا بعملهم كده لان انتوا عارفين طبعا زي ما قلنا الجو مليان تراب، فالتراب بحس ان هو بيتراكم على الاسطح دي اول حاجه يعني. بس شلت كله كده وعملته وحطيت المفرش تاني، وببتدي المع كل البرفانات وكل المكياجات والميك اب بتاعي وكل حاجه بلمعها والكريمات وكله، وبحطها تاني بقى على نظافه كده. معايا فوطه مبلوله نظيفه وبحطها تاني على نظافه كده. بعد ما لمعت الازاز ولمعت الحاجه بحطها تاني على النظافه وبرصها رصه كويس. وبرده عملت الناحيه التانيه في البرفانات بتاعت جوزي والكريمات، بس هي طبعا هي مش كتيره زي حاجتي، برده عملتها كده نفس الموضوع وظبطتها تظبيطه حلوه يعني. بس يلا بقى دلوقتي حالا ندوس على اللايك تاني. كل شويه هفكركم اللايك ببلاش يا ولاد مش بفلوس. وكمان كلنا مع بعض في التعليقات نعمل نحوقل ناخد ثواب وناخد حسنات مع بعض. الله حول ولا قوه الا بالله. ونصلي على الرسول، على اشرف الخلق خاتم المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيب الله يا سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. برافو عليك يا ولاد، يا رب اجرنا واجركم عنها كل خير يا رب ان شاء الله باذن الله. بس ان شاء الله باذن الله النهارده يوم كده ليكوا كله فرحه وكله رزق وكله سعاده وكله راحه بال يا رب ليا وليكوا يا رب العالمين. وما يخليش حد مريض ابدا في اليوم ده، ولا حد موجوع ولا حد تعبان. كل الناس تبقى فرحانه ومرزقه ومبسوطه، وكلنا عندنا طاقه ايجابيه. النهارده بقى يوم حلو قوي كده. اول مره هعمل لكم روتين في الريسبشن عندي. البنت جايه، هو طبعا انا مش هعمله بايدي، انا هعمل شويه حاجات بسيطه كده، بس بعد كده هبقى اعمل لكم الريسبشن بايدي. طبعا هي مره بتعمل الريسبشن وانا مره، فيعني المره النهارده هي هتعملها، بس برضه هوريكم احنا هننضفها مع بعض ازاي. طبعا زي اي ست بيت مصريه اصيله انا لازم بقف على اللي بتجيلي وبقف على ايديها وبعمل معاها، يعني ما بسيبهاش كده. يعني انتوا عارفين الواحد ما بيحسش ان هو نظف الا لما بينظف الحاجه بايده يعني. حتى جوزي يفضل يتريق عليا يقول لي يا بنتي انت مش بتجيبي واحده تساعدك، انت ليه بتعملي كده؟ اقول له لا، ما انا ما ضايقه. المهم بقى يا جماعه بصوا بقى الحته اللي جايه دي بقى. ده الطرقه اللي قدام باب الشقه عندي. طبعا نسيت اقول لكم ان الدور كله في شقتي وشقه خالتي. تمام، خالتي دي مسافره على طول بره في اوروبا يعني مش موجوده هنا. فطبعا الباب بتاعها ده اللي انا بمسح عليه العتبه ده. فطبعا بقى يعتبر الدور ده كله بتاعنا، فانا بحب دايما انضفه. ليه؟ اول ما بتدخلي طبعا احنا معروف ان الريسبشن باب الشقه في جوه الريسبشن، فعشان تعملي الريسبشن وتلمعيه ما ينفعش يبقى السلم فيه تراب. طبعا هو البواب كتر خيره بيعملوا كل اسبوع، بس انتوا عارفين طبعا التراب اللي في الجو كده بيتراكم. فانا اي حد طالع على السلم او جاي من الاسانسير جوزي او اي حاجه طبعا والباب بيتفتح وكده، التراب بحس ان الرمله والتراب اللي بتبقى بره بتدخل جوه.
فطالما نضفتي السلم انت بتنضفي شقتك جوه براحتك بقى، ما بتعمليش هم اي حاجه يعني. بس فانا بنضف طرقتي كده والسلم بس، دي الحاجات دي قدام الباب. انا عندي جزمه جوه طبعا شايله فيها الجزم، بس الحاجات دي احنا بنستعملها دوما وتكرارا يعني، فبخليها قدام الباب في متناول الايد، اللي هي ايه الحاجات ايه الشوز بتاع المدرسه بتاعت بنتي، الشوز بتاعي اللي انا على طول بنزل بيه، الحاجات اللي هي بنستعملها وقت دي بخليها جنب الباب كده، فبكنس تحتيها وبرصها تاني. وهي حاطه كرسي بقى، هتقولي الكرسي ده اللي اقول لكم بقى انا ليه، عشان جوزي لما يجي من بره ما يدخلش بالجزمه جوه الشقه، ويقعد كده يرتاح زي الأمرة كده على الكرسي. وكمان عشان ما حدش يقول لي ان انا بعذب جوزي ولا مضايقه جوزي، يقعد يرتاح على الكرسي كده وبيقلع الشوز بتاعه وبيدخل زي الفل، ما فيش اي حاجه. جيت بقى دلوقتي الريسبشن اهو، هشيل كل المفارش بقى عشان الحق افرش سوري اغسلها وانشرها عقبال ما هي تيجي ونعمل الروتين وننظف الريسبشن، يكون المفارش دي ايه نشفت تمام. فانا دلوقتي هاخدها اغسلها كلها قدام مفرش السفره، وهشيل كل المفارش اللي في الريسبشن هحطها تتغسل وانشرها عقبال ما هي تيجي. هي بتجيلي على الساعه 6 بالليل كده المغرب، عشان عندها بيبقى عندها شغل، ربنا يعينها ويعيننا يا رب ويعينكم. فبتجيلي عقبال ما تيجي تكون المفارش دي نشفت، فايه بعد ما نخلص على طول ايه اعرف احطها تاني يعني تمام. وهشيل برضو المفارش اللي على الجزامه دي، وهشيل المفرش اللي على الكونسول ده كله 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 كله، مش هخلي حاجه. هحطهم بقى دلوقتي في الغساله ايه دوره غسيل كده، يشغل الغسالة كده دورة حلوة كده، وبعد ما يخلصوا اخدهم وانشرهم عشان ينشفوا عقبال ما هي ايه تيجي يعني تمام كده تمام. هي بقى دلوقتي المفروض ان هي ايه جت، بصوا الريسبشن اتقلب اهو، هي بقى جرى الحاجة وكده ومظبطة الدنيا. بس احنا اول حاجة هنعملها هنعمل الشباك، او انا بحب اعمل الشباك بنفسي يا ولاد، يعني انا بفرح قوي مع اني في الدور ال11، وماما قالت لي قبل كده يعني ربنا يديها الصحة، قالت لي لو طلعتي فوق وعملتي كده هزعل منك، او حطيتي ستارة في بلكونة في الدور ال11 قلبي ورب غضبان عليكي. بخبي عليها طبعا، هي قلب ام طبعا بتخاف عليا. بصوا يا جماعه من فوق المنظر صعب يعني، اللي بيخاف ما ينفعش يقف. بس انا دايما ما ببصش لتحت يعني، انا بعمل الحاجه اللي انا بعملها وبنزل تاني. بصوا المنظر الدور ال11 يعني بمقام الدور ال12 مثلا، فطبعا صعب جدا يعني. هو المنظر من فوق جميل قوي بس مش تقف في شباك كده. طلعت على السلم بنفسي بقى ومسكت الاسبونشه كده، وببتدي ايه اغسل في القمتال الناحيه دي، وبعدين بروح الناحيه التانيه برضو بغسل في القمتال. هي بقى البنت دلوقتي بتجيب لي ازايز ميه تمام، وبرش على اللي انا عملته كله كده، برش عليه ميه كده. بصوا تراب بقى باريال بقى بصابون بالكلام ده كله كله بينزل بينزل بينزل، ده السلك. هبتدي اغسل الضرفتين التانيين برضو بنفس الطريقه، وهعمل بصوا المجرى اهو برضو الميه بعملها في المجرى بتاع الالوميتال. هبدا هغسل برضو الضرفتين التانيين بنفس الطريقه وانشفهم برضو بالميه، ويبقى او قصدي ارش عليهم ميه برضو، وبعدين هروح الناحيه التانيه برضو اغسل الالوميتال من ايه من الناحيه التانيه تمام. هي دلوقتي بتضحكني عشان ايه مش عارفه تيجي، مش عايزه تظهر في الكاميرا، فمش عايزه تيجي، بتديني الازاز من بعيد لبعيد تمام. بس انا بقى دلوقتي ايه هغسل بقى برضو الضرفه التانية دي، هبتدي اغسلها برضو بالسبونشة وكده، هبتدي اغسلها. وبرضو نفس الموضوع هرش عليها برضو مية، برضو هرش عليها برضو مية بعد ما تتخلص وتتظبط تظبيطة حلوة، هرش عليها برضو ايه مية. يلا يا جماعة دلوقتي حالا يا ولادي احلى ناس في الدنيا، ربنا ما يحرمني منكم ولا من لايكاتكم، دوسوا دلوقتي حالا على اللايك، يلا اللايك ببلاش مش بفلوس، واكتبي لي في التعليقات انت بتتابعيني من انهي بلد، وحوقي لي معايا عشان ناخد ثواب مع بعض، مش عايزه اخد ثواب لوحدي، لا حول ولا قوة الا بالله. واكتبي عندي في التعليقات اللهم صلي وسلم وبارك عليك يا حبيب الله. يلا نصلي على الرسول بقى. ما ينفعش البخيل ايه البخيل اللي بيتذكر قدامه اسم الرسول وما بيصليش عليه. يلا اللهم صلي وسلم وبارك عليك يا حبيب الله وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. هي دي كده لمعت كله ونضفت. انا ما قدرتش طبعا اصور لكم، هي مش عايزه تبان، فانا هبقى اصور لكم روتين تاني انا بعمله بنفسي بقى في تلميع ريسبشن يعني تمام. هي كده خلصت ومسحت الريسبشن ولمعت الدنيا وكله. الستاره كانت على جنب، الحاجات دي بقى الفنيات دي انا ببتدي اعملها تاني، فطبعا هعملها دلوقتي. انا بقى الستاره دي تقيله قوي ومضايقاني، قطيفه من نوع التقيل، حاطه طبعا تحت الستاره ستاره خفيفه، وحاطه من تحت خالص البلاك اوت اللي هي الستاره التقيله اللي هي بتمنع الضوء، عشان انا عندي الالوميتال من فوق لتحت. فطبعا دي مزهقاني، عايزه اقول لكم لك ان تتخيلوا بقى لما بشيلها واغسلها بيبقى يوم مش فايت، مش قادره اقول لكم القطيفه التقيله التقيله. انا معرفش ايه اللي خلاني ضربني في نافوخي وجبت القطيفه دي بصراحه. ما علينا يا ولاد، مش عايزه ادوشكم كتير يعني. بس دلوقتي بقى هعدل كده الخداديات بقى. انا قلت لكم الفنيات دي بتاعتي انا، هحط الخداديات الفرو الحلوه اللي قدامكم دي، جميله قوي بتعجبني قوي، شكلها جميل وشيك، بس عاملين بيضه وجميله. وهحط برده الكنبه التانيه كانت متبهدله، هفضل برده ارصها تاني. دي الورد ده بحطه بين الكنبتين كده
تمام. وهابتدي برضه ارص الكنبه التانية كده كانت على بعضها برضه، واظبط الدنيا كده. وهابتدي بقى احط الايه المفارش بقى. تمام. المفارش اهي خلاص هي نشفت كده، جبتها من على الحبل. هابتدي بقى احط المفارش في مفرشين كده بيتحطوا على الكراسي بتوع الانتريه، هحطهم دلوقتي. تمام. هحطهم منظر كده ايه يعني يحلوا الدنيا يعني. وحط عليهم دبدوبين كده. دي المصليه ما بحطهاش هنا، مكانها مش هنا، بس لما نضفت حطيتها هنا. وهحطها تاني برضو الدبدوب كده. هجيب برضو دي بقى الترابيزه بتاعه الانتريه، برضو المفرش بتاعها بكشكشه من النص كده زي ما بنتفرج عليه في التمثيليات، وبحط الفازه بتاعته. برضو ده البوفيه، بشيل كل حاجه من عليه وبحط المفرش بتاعه. كنت حاطه اباجورتين يمين وشمال، وكنت حاطه في النص فازه ورد. الاباجوره اللي يمين اتكسرت، فبفضل الاباجوره اللي الشمال بس ان شاء الله لما اصلحها ابقى اجيبها واحطها قصادها يعني اهي. تمام. هحط دلوقتي ايه مفرش السفره بقى كده. تمام. هشيل بتاعه المناديل دي واحط مفرش السفره كده، اعدله كده. وبرده بعد ما اخلصه خالص واحطه واظبطه اكشكشه برده ايه من النص ايه كده بايدي كده. او ما احط عليه ايه الفازه بتاعته كده بالورد بتاعه، يبقى تحفه، يبقى شكله جميل وحلو. تمام. انا كده اهو. هاجي بقى دلوقتي عند الجزامة بقى اهي برضو اتلمعت واتظبطت وكل حاجة. هاجي دلوقتي برضو احط ايه المفارش بتاعتها بتاعت الجزامة. هحط المفارش وارجع ايه احط الحاجة اللي كانت محطوطة عليها. انا بحط عليها مفرشين كده، ومفرش بحط عليه المصحف طبعا بتاع ربنا، يعني مفيش بيت يخلو منه طبعا. يعني بيحط بركة. وده ايه البوك والمفاتيح بحطهم جنب باب البيت، جنب باب الشقة، عشان وانا نازلة وانا طالعة هاخدهم معايا على طول. وده بقى بتاع الكونسول. وده الكفر بتاع المناديل بحطه كده. المناديل اللي عايز مناديل تبقى في متناول ايده يعني. ده بقى الطرقه، السجاده بتاعت الطرقه بعد ما مسحت هي ما حطيتهاش، انا بقى بحطها دلوقتي كده وبظبطها بفرشها كده. الروتين بتاع النهارده خلص. يا ريت تقولوا لي ايه اللي عجبكم فيه. يا رب يديكم الصحه، ودايما نبقى مع بعض، ندي لبعض طاقه ايجابيه كده، ونساعد بعض وندي لبعض دفعه كده، نقوم نعمل كل حاجتنا ونظبط كل دنيتنا، ومفيش حاجه تقف قصادنا ابدا. وادينا الصحه دايما. المشيتين دول بحطهم قدام باب الحمام كده، عشان خاطر ايه اللي داخل واللي طالع لو في رجليه ميه او حاجه. انا كده خلصت الريسبشن بقى زي الفل اهو. اهو مفيش اي حاجه فيه. اقابلكم ان شاء الله في فيديو جديد، في روتين جديد، بطاقه ايجابيه جديده. يلا تصبحوا على خير حبايب قلبي. باي باي.